هاد السلام عليكم، كيفكم؟ ça va؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم غادي نمشي فيه الموسم. دابا نشارك معكم شنو غادي نلبس. مازال ما عرفتش شنو غادي نلبس. كنت باغا نلبس الاسود ولكن غالبا ما غاديش نلبسو حيت غادي يتوسخ ليا، وبالنسبة للموسم تيكون فيه الغبرة بزاف راكم عارفين. كنفضل انني نلبس الجين، نشوف شي حاجة جين اللي تناسبني. ايوا انا لبست الجاكيطه ديال الجين، لبست السروال ديال الجين، لبست هاد les bottes هذا باش ندير ليه التناسق ديالو. غادي نختار chaîne بنفس الحاجة ديالو، وعندي فيه كاسكيط على حسب اننا الموسم غيكون راكم عارفين الجو شوية سخون والحرارة الشميشه، داكشي علاش غادي نختار معكم هاد الشال هذا فيه الكاسكيط باش نحمي راسي شي شوية حيت كضرني الشمس بزاف. ايوا لالا حنا خرجنا طيب مع قريعه الماء اللي جاني العطش. ايوا حنا خرجنا نشوفو المركوب. هذا حي ياسمين، حي جوهرة عفوا، قابل مع ياسمين. دابا حنا وصلنا للموسم. شوفوا تبارك الله الخيالة، شوفوا الجو زوين، شوفوا السما كيفاش دايرة. الموسم هاد العام عامر ومرد منه احسن تنظيم تبارك الله على خيل كداش. شكون اللي كيعجبو التبوريده؟ ولا خيلكم مع التبوريده. تصيب ادريس وادريس. مولفة في الموسم، ولكن أول عام غيكون نظام حسن. الناس في الموسم كنت كنمشي ليه كنت باقا صغيرة، ولكن باش كبرت صافي مبقيتش كنمشي ليه. كيدينا الأب ديالنا صافي. هاد العام كنا نمشيو. تبارك الله عام الناس فرحانة. هادو سيدي قاسم. ايوا دابا جينا ندورو شي شوية نشوف واش كاين هنا كيتباع. تقريبا داير في السوق كاين شي كاين الحلوة ديال السوق. الموسم ضروري يكون فيه حلوة ديال السوق، مكاينش حتى الموسم ما تلقاش فيه حلوة السوق. ها هما صوتو من الجهة الثانية، ها هي حلوة السوق، ها هي حلوة السوق الجميلة ديال الكوكب. هاد النفاق ديما كاين الناس كاين كاين عصير قطع السكر. شوفوا الاواني كيفاش دايرين، شوفوا الفخار، ديكورات غزالين، طويجنات فنين. بالنسبة لي ياخذهم يديروا فيهم الزويته البلدية، يديروا فيهم الزيتون زوينين. كاين الطواجن الكبار، كاين الكيسان، كاين الزلايف، كلشي ديال الفخار، والاثمنه رخاصين بزاف. عندنا الفخار كيتباع في سيدي قاسم، ولكن بالنسبة للاثمنه اللي كانت في الموسم كان اثمنه خيالية رخاصة بزاف. الموسم ديال سيدي قاسم هنا في سرية، هي الاجواء ديالها. ومولين الشفنج كاين هذا كيبيع الكوكوطات والكوام الكازيو، كاين ما ديال الورد، حبقه ديال الورد. كاين هاد البلاصة فيها الالعاب ديال الدراري صغار، داير لهم مكان الترفيه ديال الدراري صغار فيه يبدلو الجو شي شوية. كانوا هادو 7، هادو المنفوخين كانوا 7، 6 خدامين وواحدة ما خدامينش بها. كاين هاد الطيطوشات، كاينين بلايص يلعبوا الدراري صغار. لا خلي اجواء زوينة، كلشي ناشط، كلشي فرحان. بالنسبة للموسم كيبقى عندنا سيدي قسم 3 ايام بحال السوق. هذه كتعجبني ديال الكاوكاو، وهي الوحيدة اللي كتعجبني. كفايتي هنا. ايوا دابا سالينا نخرجوا بحالنا. كيف جاتكم الاجواء ديال الموسم؟ ديروا لي commentaire. دابا غادي نمشيو بحالنا. كاين واحد الجمع كيتصوروا مع الناس، كاين هذا ديال les glaçons glace. ايوا صافي هذا هو الموسم، راكم شفتوا كاين التبوريضه، كاين بحال السوق، الاواني وداكشي كيتباعوا، وكاين مكان ترفيه ديال الدراري الصغار، العاب صافي. واحد مرة يمشي يبدل الجو احسن من الجلسة في الدار. دابا مشينا شدينا المركوب وحنا غاديين. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش تخليو لي شي تعليق زوين. كنبغيكم بزاف، bye bye.